أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درود تاج. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعالم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعالم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، اسمه مقدس مؤطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الزهى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى، كافي الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم، والله واسموه وجبريل خادموه، والبراق مركبوه، والمعراج سفروه، وسدرة المنتهى مقاموه، وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين، أنيس الغاربين رحمة للعالمين، راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء والمساكين، سيد الثقلين النبي الحرمين، إمام القبلتين وصلاتنا في الدارين، صاحبي كاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم محمد بن عبد الله، نور من نور الله، يا أيها المشتاقون بنوره جماله، صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. صدق الله العلي العظيم.